ممكن ايه. اتفضل نبدأ على طول. النهارده قلنا هنبدأ الاسكالتيشن. دكتور إبراهيم سعيد هيشرحها لنا إن شاء الله. تمام. اتفضل. ماشي، احنا النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الكاردياك اوسكالتيشن. الصوت واضح؟ تمام. اه، واضح. تمام. الكاردياك اوسكالتيشن يمكن احنا مش بنركز معاها قوي واحنا بنعمل اكزامينيشن للعيان. كده كده العيانين كلهم في الاخر هيعملوا ايكو غالبا، بس هي ما زالت مهمه آه لاسباب كتير منها. على الاقل ان احنا هي ممكن تدينا كلو لحاجه في العيان احنا مش واخدين بالنا منها قبل ما نعمل حتى ايكو، قبل ما نعمل حاجه. ممكن نحتاج نطلب حاجة تانية للعيان. غير كده في ساينز معينة لا، مش مفيش أي ايمجينج تانية هتبينها لنا، وده هنتكلم عليه بعد كده إن شاء الله. تمام. تمام. أول حاجة هنتكلم عنها السايتس اللي بنعمل فيها اوسكالتيشن. mainly هم 4 سايتس. هم يعني أكبر حاجة الميترال والترايكاسبيد والأورتيك والبلمونري. تمام. الميترال اللي هي الإيبكس في الفيفث انتركوستال سبيس ميتريكولار لاين على الليفت. دي زي ما مكتوب قدامنا. هنسمع فيها احسن حاجه الفيرست هارت ساوند، الثيرد والفورث هارت ساوندز، والميرمر بتاعت الميترال ستينوزس ومع الاوبننج سناب. التراكاسبيد اريا اللي هي الليفت لور ستيرنال بوردر فورث انتركوستال سبيس. دي هنسمع فيها احسن حاجه الميرمر بتاعت الاورتيك ريجيرش والتراكاسبيد ريجيرش والفي اس دي. تمام. البلمونري اريا اللي هي الابر ليفت ستيرنال بوردر، دي هنسمع فيها احسن سكند هارت ساوند والميرمرز بتاعت البلمونري فالف. تمام. بالمونري ستينوزس او ريجرش. على الناحيه التانيه الاورتيك اريا على الرايت، هيبقى احسن مكان نسمع فيه الاورتيك ستينوزس او الهوك. في اماكن تانية في ممكن نسمع على الليفت اكزيلا، ده الراديشن بتاع الميتر ريجرش. تحت الليفت كلافيكل دي احسن مكان نسمع فيها البيتا اندكتس ارتريوس. تمام. آه الاماكن دي زي ما احنا عارفين هي مش يعني مش معبره. انا مش بحط السماعه مكان الليجن نفسه، لا ده بيبقى احسن مكان الصوت بيبقى ترانسميتد ليه. تمام. انا عندي في السماعه بتاعتي في الدايفرام في البيلد. الدايفرام هيبقى احسن ان انا اسمع فيه الهاي بيتش ساوندز زي الهارت الفيرست سكند هارت ساوندز، زي الميرمور بتاعت الاورتيك ريجريشن. معظم الحاجات بسمعها بالدايفرام. البيل هيبقى احسن في اللو بيتش ساوندز. تمام. بالذات عندي الثيرد والفورث هارت ساوندز والميرمور بتاعت الميترال ستينوس. نبدأ كده بالهارت ساوندز. أنا عندي الهارت ساوندز فيرست سكند وثيرد وفورث. الفيرست هارت ساوند اس 1 زي ما احنا عارفين ده بيحصل بسبب الكلوجر بتاعت الميترال والترايكاسبيد فالفز عند الاونست بتاع السيستول، الفنتريكولار سيستول. تمام. احسن مكان بسمعه طبعا عند الايبكس في الديافرام. ايه الابنورماليتيز اللي ممكن اسمعها؟ ممكن يبقى كوايت، ممكن يبقى مافلد. تمام. ده في حالات ايه؟ حالات اللو كاردياك اوتبوت او left ventricular failure. تمام. كمان في حالات الروماتيك mitral ريجيرش او الفيرست ديجري هارت بلوك ممكن اسمعه اعلى من الطبيعي في الحالات الانكريزد كاردياك اوتبوت، mitral stenosis، short PR interval، او large stroke volume. تمام. ممكن يبقى variable في حالات الاترال fibrillation، extra stalls او complete heart block. السكند هارت ساوند ده بيحصل بسبب كلوجر البلمونري والاورتيك فالفز في اخر السيستول. تمام. احسن مكان بسمعه فيه الليفت ستيرنال ايدج.
بيبقى اعلى من الاس 1. تمام. آه، هو بيبقى مقسوم ل تو كومبوننتس، اورتيك وبلمونري. تمام. وهنتكلم عن السبليتنج بتاعهم دلوقتي. الاورتيك كومبوننت غالبا بيبقى اعلى من البلمونري كومبوننت. تمام. الاورتيك كومبوننت ده برضو ممكن يبقى absent او quite في حالات الاورتيك ستينوزس، وفي حالات البلمونري هايبرتنشن هلاقي البلمونري كومبوننت هو اللي اعلى. ليه بيحصل بقى؟ ليه انا عندي في تو كومبوننتس وازاي اعرف افرق ما بينهم او ازاي اعرف اسمعهم؟ آه احنا عندنا الاورتيك فالف، او الليفت فنتريكولار كونتراكشن بينتهي بدري شويه عن الرايت فنتريكولار كونتراكشن. تمام. فانا في العادي يعني، في الانسان الطبيعي، آه، ساعة الانسبيريشن الفينوس ريتيرن للرايت فنتركل بيزيد. تمام. فده بيأجل لي أكتر الكونتراكشن بتاع الرايت هارت. ف يعني فيسيولوجيكال كده، أنا لو حطيت السماعة وخليت العيان ياخد نفس، تمام، هيبان عندي الاس 2 ده إن هو صوتين مش صوت واحد، aortic component في الأول وبعد كده البلمونري component. تمام. دي حاجة فسيولوجيكال طبيعية جدا، مش باثولوجيكال يعني. وممكن برضو ما اسمعهاش يعني، ممكن مش بالضرورة ان انا هسمع السبليتنج. تمام. ايه الابنورماليتيز اللي ممكن الاحظها في حاجة زي كده؟ ممكن السبليتنج ده ما بين الاورتيك والبلمونري كومبوننت يبقى وايد، بس الريسبيراتوري فاريشن موجود. يعني انا سامع في الانسبيريشن والاكسبيريشن في سبليتنج بس بيزيد مع الاكسبيريشن. تمام. ده بيحصل في حالات ايه؟ الحالات اللي بتاخر الرايت فنتريكولار كونتراكشن، زي الرايت باندل برانش بلوك او البلمونري هايبرتنشن. تمام. ممكن اسمع ان في سبليتنج وايد بس ثابت، ما بيتغيرش سواء في الانسبيريشن او الاكسبيريشن. ده غالبا بنسبة 90% أو 99% بيبقى بسبب ال ASD. تمام. لأن في دايما شانتنج للبلاد من الليفت اتريوم للرايت اتريوم. فدايما آه، فدايما الرايت فنتريكل كمية البلاد اللي فيها كتير، فدايما في سبليتنج ثابت على مدار الريسبيراتوري سايكل. كمان ممكن يحصل ريفرس سبليتنج. تمام. ان انا العكس بقى يعني، بلاحظ السبليتنج ده في الاكسبيريشن، تمام، وبيختفي في الانسبيريشن. ده بيحصل امتى؟ في الحالات اللي بتأخر الليفت فنتريكولار كونتراكشن. تمام. ساعتها الرايت فنتريكولار كونتراكشن هو اللي بيحصل الأول. تمام. ولما العيان بياخد نفسه بأخر شوية الكونتراكشن بتاع الرايت فنتريكل، فالاتنين بيجوا مع بعض. تمام. الحالات دي زي ايه؟ زي الليفت بانك برانش بلوك او السيفير اورتيك ستينوزس. بعد كده عندنا الثيرد والفورث هارت ساوندز. الثيرد هارت ساوند ده صوت بسمعه في الايرلي دايستول. تمام. يعني بعد اس 2 على طول. تمام. بسمعه احسن حاجه زي ما قلنا بالبل عند الايبكس. ده بيحصل بسبب ايه؟ بسبب رابid ventricular filling في الحالات اللي بيبقى فيها هاي ليفت اتريال بريشر. تمام. يعني انا عندي البريشر في الليفت اتريال بيبقى عالي. تمام. فبمجرد ما الميترال فالف يفتح بيبقى فيه رابيد فنتريكولار فيلينج، ده اللي بيعمل الثيرد هارت ساوند. تمام. الصوت ده ممكن اسمعه، ممكن يبقى فيسيولوجيكال، ممكن يبقى في حالات طبيعيه مفيش كاردياك ليجن فيها يعني، بالذات في السن الصغير، حالة اليونج ادلتس children، مع الفيفر او البريجنسي. تمام.
بس لو سمعته في عيان اكبر من 40 سنه غالبا ده بيبقى يعني suggested جدا لان في left ventricular failure. تمام. وبيحصل كمان في حالات زي الميترال ريجيرش، اي حاجه بتزود لي البريشر في الليفت اتريوم غالبا ممكن اسمع فيها اس 3. تمام. اس 3 كمان يعني بيبقى في حالات كتير او في اغلب الحالات في تاكيكارديا معاه، وساعتها بيسموه الجالوب ريزم. الفورث هارت ساوند ده صوت يعني هو اقل شويه من آه، يعني مش سهل ان انا اسمعه يعني، ومش مفيد زي الاس 3 برضه الصراحه. هو برضه بسمعه بالبل عند الايبكس. تمام. وبيحصل قبل اس 1 على طول في في الليد داستول. ده بيحصل بسبب ايه؟ بسبب الاتريال كونتراكشن، بس في حالات اللي فيها الفنتريكل نون كومبلاينت. تمام. زي الليفت فنتريكولار هايبرتروفي والهايبرتروفي كارديوميوباثي والاورتيك ستينوس. بس ومستحيل تقريبا يحصل في حالات الاتريال فايبريليشن لان انا ما عنديش اصلا اتريال كونتراكشن، وهو في الاساس بيحصل بسبب الاتريال كونتراكشن. دول كده الهارت ساوندز: فيرست، سكند، ثيرد، والفورث. لو حد عنده اي سؤال او اي معلومه. وانا عايز اقول كومنت على الحته اللي فاتت ديت، يعني انك تسمع ان العيان دخلك والدكتور ابراهيم قال في الاول ان احنا عادة ما بنعملش موضوع الاسفلتيشن عشان كده كده احنا العيان هيعمل ايكو. انما هو الحقيقه مش كل عيان لازم يعمل ايكو، لان الايكو دي حاجه اولا ده بروسيجر ممكن يكون مكلف، ممكن يكون مش افيلابل في كل الاماكن، مش ممكن يكون مش افيلابل 24 ساعه. فده حاجه. الحاجه التانيه ان هو هل الايكو ده لازم يتعمل دلوقتي ولا ممكن يتعمل بكره كروتين، ولا ممكن يتعمل لو له حجز بقى يبقى بعد 3 4 ايام. فيبقى التبعيه الاوسكالتيشن هو اللي هيقول احنا عندنا كاردياك. طبعا جزء من الايفالويشن الكاردياك كونديشننج، هل احنا عندنا كاردياك باثولوجي محتاج ان احنا نستعجل الايكو ويتعمل حالا ولا لا؟ هل اعمله انا ولا استنى واحد اكسبيرت يعمله؟ يعني لو افترضنا ان انا جاي لي عيان رينال فيلير وجاي فيفر ومدرب انستابيلتي وقصه كده، وانا قلت ده لاين ريليتد انفكشن كلابس يعني، وبعدين خلاص هو عنده شوك، ده انا حطيت بازوبريس فلويد وبتعامل مع سيبسس. هل العيان ده ممكن يكون انفكتيف اندوكاردايتس؟ ممكن يكون انفكتيف اندوكاردايتس واكيوت تراكاز بدرجير رايت سايد فيلير. ممكن ممكن يكون بالمونري امبوليزم. ممكن. طب هو معنى كده انا كل عيان رينال فيلير جاي لي هعمل له ايكو؟ اه هعمل له ايكو، بس هعمل له ايكو حالا لو لقيت بقى ان هو في سكالتاتوري فايندنجز سجست ان هو عنده اندوكاردايتس، او سكواتات فايندنج تقول ان انا عندي كومبليكيشن نتيجه اللاين. يبقى عيان نان كاردياك اهوت، مفيش هيستوري كاردياك بروبلم، جالي لما انا سمعت الحاجات اللي الدكتور ابراهيم قالها في الاوسكالتيشن ديت، قلت لا ده العيان ده في سسبشن ان هو يكون عنده مشكله كاردياك محتاجه اسسمنت دلوقتي، فبالتبعيه انا هعمله ايكو دلوقتي. على عكس عيان تاني جاي بنفس البيكتشر ديت وانا سامع الهارت كويس جدا وشايف الاوسكالتيشن بتاعه نورمال، فده خلاص احجز له ايكو بكره او غيره. تمام. دي نقطه. النقطه الثانيه انا بمناسبه السبليتنج، كان في عيان جاي لي مره، عيان عنده 50 سنه، والعيان ده مفيش اي بريفيس ميديكال هيستوري، مهندس بينزل مواقع مش عارف ايه، وبدا يقول لي انا لما بطلع السلم بحس نفسي مش مرتاح، انا مش الطبيعي بتاعي. المهم العيان ده عمل فانا بعمل له اكزامينيشن مفيش اي حاجه خالص. بص الاكزامينيشن بتاعه لقيت ان هو عنده وايد سبليتنج للسكند هارت ساوند. يعني انا كتبت في النوتس بتاعتي ان عنده وايد سبليتنج للسكند هارت ساوند، ويعني كملت وبعدين قلت له بقى طب اعمل لي تحاليل ومش عارف ايه وبتاع.
المهم العيان انا لما خرج من عندي مرتاحش، راح لحد تاني برضه ما لقاش حاجه، قال له طب روح اعمل ايه. عمل ايكو، لا في بالمونر بشر حاجه بتاع 30 ولا حاجه. قال طب خلاص، ما احنا مش لاقيين حاجه خالص، طب اعمل ايه؟ اعمل لي دي دايمر. طلع الدي دايمر حوالي 6000. عمل سي تي بالمونر انجيو، طلع في مالتيبل بالمونر امبولاي. وهو العيان ده مفيش هيستوري بأي حاجة ولا رجله ورمت، وراجل مهندس بيطلع وينزل مواقع. فهو انا لما جات لي القصه تاني ان لا ده العند طلع عنده كذا، رجعت لقيت ان انا كان في عندي سبليتنج في سكند هارت ساوند. سبليتنج بتاع سكند هارت ساوند ده انا ما وقفتش عنده وما احترمتوش، رغم ان انا كاتب في النص بتاعي ان العيان عنده سبليتنج في سكند هارت ساوند. فهو فاينل صغيره زي كده ممكن تكون مفتاح حاجه مهمه كبيره بعد كده. تمام. اتفضل يا دكتور رهيب. تمام. تمام. ماشي. في additional sounds تانية ممكن أسمعها بجانب الهارت ساوندز العادية. تمام. أول حاجة عندي الأوبننج سناب. دي دي بتحصل بسبب sudden opening of a stenosed valve. يعني في valve stenosis موجود عندي، sudden opening بتاعه بيعمل صوت، بسمعه إن هو الأوبننج سناب. بتحصل في ال early diastole، يعني بعد S2 على طول. تمام. وهسمعها عند الإيبكس أحسن حاجة بالدايفرام. بتتسمع في حالات الميترال ستينوزس بالذات، ممكن في حالات التريكاسبيد ستينوزس. الايجكشن كليك نفس الفكره بالظبط، بس في حالات الاورتيك او البلمونري ستينوزس هو برضه بسبب صدمه اوبننج ستينوز فالف. بس طبعا بتحصل في الايرلي ستول بعد اس 1 على طول. وبتحصل اكتر في حالات الكونجنتال بالمونري او اورتيك ستينوزس، لان في حالات الكالسيفيك ستينوزس الكاسبس نفسها بتبقى ريجيد، فمش هسمع الايجكشن كليك دي. بعد كده عندي الميد سيستوليك كليك. آه دي بتحصل في حالة الميترال فالف كولابس، بسمع ميد سيستوليك كليك بعدها ليت سيستوليك مurmur. البريكارديال راب ده بيبقى كورس ساوند، غالبا بيبقى باي فيزيك، بسمعه في السيستول والدايستول. تمام. ممكن اسمعه على اي جزء في الريكورديوم. تمام. بس الانتنسيتي بتاعته بتتغير على حسب التايم والبوزيشن بتاع البيشنت. تمام. هسمعه احسن لو العيان يعني كاتم نفسه في الاكسبيريشن. تمام. يعني يقول للعيان ياخد نفس ويخرج ويكتم نفسه. تمام. ساعتها اسمعه احسن. البريكارديال راب ده او الفريكشن راب هو هاي سبيسيفيك جدا للبريكاردايتس، وهو واحد اصلا من الكرايتيريا بتاعت الاكيوت بريكاردايتس. تمام. فدي من الحاجات كمان اللي الايكو مثلا مش هيغنيني عنها، مع انها مهمه كواحده من الكرايتيريا الدايجنوزيس يعني. بعد كده عندي البروسيسك فالف ساوندز. في حالات الميكانيكال فالف دي بتبقى صوت ميتاليك، غالبا كلنا سمعناه قبل كده، ممكن تتسمع أصلا من غير سماعة. آه، وغالبا الكلوجر، صوت الكلوجر بيبقى أعلى من صوت الأوبننج بتاعه. تمام. فعندي مثلا في حالة الميترال فالف أنا هسمع ميتاليك اس 1، صوت عالي اس 1. تمام. وصوت شبه الأوبننج سناب في الإيرلي دايستول. الاورتيك فالف هيبقى الاس 2 هو الميتاليك، و وهسمع برضه صوت شبه الإجكشن كليك في بداية السيستول. غالبا بيبقى معايا فلو ميرمر. تمام. واخر معلومه ان الباير بروسيسنج فالف، الفالف المصنوع من انسجه طبيعيه، غالبا هتبقى شبه النورمال فالف. بعد كده ندخل على الميرمرز.
اول حاجه إيه اللي بيسبب الميرمر ان هي تحصل؟ سبب من اتنين. يا اما انا عندي نورمال فالف بس في فلو زياده عليه، فيلوسيتي عاليه، فيلوسيتي بتاعت البلاد يعني عاليه بتعدي من خلاله، تمام. او ان انا عندي مشكله، عندي abnormal valve او septal defect او obstruction مخلي الفلو turbulent، مش مستقر يعني. الميرمرز عندي بقسمها جريدز. يعني هو الموضوع ممكن يبقى subjective شوية، بس آه، تتقسم على حسب أنا سامعها إزاي، تمام، أو صوتها عامل إيه. جريد 1 ده اللي هو ممكن لو حد مش اكسبرت ممكن ما يسمعهاش. آه، تبقى heard by an expert في ال optimum conditions، تمام. جريد 2 heard by non expert in optimum conditions. جريد 3 سهل تتسمع بس مفيش ثريل معاها. جريد 4 loud murmur وفي ثريل. جريد 5 very loud وغالبا تغطي area كبيرة ومعاها ثريل. جريد 6 loud لدرجة إن أنا ممكن أسمعها من غير سماعة، أو أنا مش حاطط السماعة على جسم العيان أصلا، تمام. نبدأ بالسيستوليك murmurs. أنا عندي المurmurs هتتقسم على حسب التايمينج، سيستوليك ودايستوليك. السيستوليك مورمورز برضو بتتقسم على حسب هي جاية امتى في السيستول. هل هي ejection systolic في بداية السيستول، هل هي بان سيستوليك واخدة السيستول كله، ولا ليت سيستوليك. أول حاجة عندي ejection systolic murmurs. آه، يعني أكتر حاجات ممكن أسمعها هي الانسنت murmurs. دي بتبقى برضو زي ما قلنا ما فيش structure heart lesion يعني، القلب سليم والفالف سليمة، بس بتحصل بسبب ال increased stroke volume. زي ما قلنا قبل كده في حالة البريجنسي، الفيفر، الأنيميا، السيروتوكسيكوزيس، كل الحاجات دي بتبقى low intensity short. تسمعها في أحسن حتة في الليفت sternal angle. ما بيبقاش معاها أي radiation، تمام. تاني حاجة في الإيجيكشن ستوريك ميرمرز الأورتيك ستينوزس. دي بتبقى هارش، بتبقى إيجيكشن ستوريك زي ما قلنا بتحصل بعد اس 1 على طول. ممكن يبقى معاها ثريد، وممكن أسمع الإيجيكشن كليك، تمام. آه، الميرمر بتاعت الأورتيك ستينوزس ممكن أسمعها على البريكورديوم كله، تمام. بس طبعا أحسن مكان أسمعه هيبقى في الأورتيك اريا. وبتراديت للسوبراسترنال نوتش والكاروتيد ارتريز، تمام. آه بعد كده عندي البانسيستوليك ميرمرز. عندي المارتر ريجيرش. دي الموست كومن كوز للبانسيستوليك ميرمر. آه دي بسمعها فين؟ بسمعها من عند الإيبكس لغاية الانتيريور اكزيلري لاين، وغالبا هسمعها تحت الثيرد انتركوستال سبيس، تمام. آه الميترال فالف برولابس زي ما قلنا قبل كده ان هي بتبقى ميد سيستوليك، ميد سيستوليك كليك وبعدها ليت سيستوليك مurmur. الفي اس دي دي برضو واحدة من أسباب البان سيستوليك murmurs. على حسب هل هو congenital defect ولا حصل rupture الانترفنتريكولار septum. بتختلف شوية بس مش كتير يعني. في كل الأحوال البان سيستوليك murmur غالبا هسمعها على الليفت sternal border، بتراديت في الرايت sternal border. السمول conjugate defect هتبقى loud أكتر، تمام، وغالبا هيبقى معاها thrill. الحالات الرابشر interventricular septum بوست ام اي يعني
غالبا هتبقى الميرمر هارش أكتر، وهيبقى طبعا معاها هيمودايناميك كومبرمايز. آخر حاجة معانا في البان سيستوليك ميرمر الترايكاسبيد ريجيرش. تمام. الميرمر بتاعت الترايكاسبيد ريجيرش هسمعها أحسن في الترايكاسبيد اريا اللي هو الليفت ستيرنال اتش، وبرضه هسمعها تحت السيرد بالكوستال سبيس أو لاترال للميد كلافيكولار لاين. الانتنسيتي بتاعتها بتزيد مع الانسبيريشن عشان الفينس ريتيرن بيزيد. تمام. وطبعا لو ما سمعتش المرمر مش بالضرورة إن مفيش كلاسيفيكيشن. تمام. الجدول اللي عندنا على الجنب ده بيلخص لنا السيستوليك مurmurs. زي ما قلنا عندي ejection systolic murmurs تحصل في حالات الهاي كاردياك اوتبوت، انيميا، فيفر، سيروتوكسيكوزيس، بريجنانسي. في حالات تانية بيحصل فيها pulmonary أو aortic flow murmur بسبب زيادة الستروك فوليوم على الرايت فنتركل، مثلا في حالات ال ASD أو ال pulmonary regurg، أو زيادة الستروك فوليوم على الليفت في حالات الأورتيك regurg. تمام. ده غير المهمة بتاعت الليجن يعني. تمام. وده هنتكلم عليه بعد كده. إن أنا بسمع النورمال بتاعت الأورتيك regurg يبقى معاها برضو في فلو ميرمر بسبب بقى زيادة الستروك فوليوم نفسها. تمام. حالات الفالفولار ستينوزس زي الأورتيك ستينوزس أو حالات السب فالفولار obstruction زي الهايبرتروفيك كارديوميوباثي. تمام. الانسوليك ميرمرز عندي مايترال وترايكاسبيد ريجيرش والبي اس دي، وليت سيستوليك ميرمر في حالات المايترال فالف برولابس. بعد كده عندنا الدايستوليك ميرمرز. أول حاجة نبدأ بيها الأورتيك ريجيرش. هي في الأساس هي early diastolic murmur بتحصل بعد S2 على طول. تمام. بس ممكن تستمر خلال الدايستول كله. تمام. أحسن مكان هسمعها في الليفت sternal edge، والعيان مميل لقدام، وبرضه كاتم نفسه في الاكسبيريشن. زي ما قلنا هيبقى غالي في حالات كتير ممكن اسمع سيستوليك فلو ميرمر. تمام. بسبب زيادة الستروك فوليوم. تمام. وأحيانا بيحصل إن الدم اللي راجع الريكيرش ده بيخبط في ال anterior leaflet بتاعت الميترال فالف، فده بيعمل لي ميد دايستوليك ميرمر شبه الميرمر بتاعت الميترال سينوزس، بتتسمى أوستن فلينت ميرمر. تمام. يعني أنا في حالات الأورتيك ريكيرش أنا عندي 3 حاجات ممكن أسمعهم. في الأساس early diastolic murmur دي بتاعت الريجورج نفسه. تمام. بعد كده ممكن أسمع ميد دايستوليك ميرمر دي اللي هي الأوستن فلينت، وممكن أسمع برضو سيستوليك فلو ميرمر بسبب زيادة ستروك فوليوم. البلمونري ريجورج هتديني ميرمر برضو early diastolic شبه الأورتيك ريجورج، بس less common جدا إن أنا أسمعها يعني. بعد كده عندي الميترال ستينوزس. دي ميد دايستوليك ميرمر. تمام. زي ما قلنا قبل كده هسمعها أحسن على الإيبكس بالبلف. تمام. ويفضل كمان إن العيان يبقى مايل على جنبه الشمال. آه دي بتبقى ميد دايستوليك زي ما قلنا، بتبقى لو بيتش رامبلينج. ممكن يحصل معاها اوبننج سناب. وممكن هلاقي عندي بري سيستوليك اكسنتويشن بسبب الليفت اتريال كونتراكشن. تمام. فهلاقي المرمر بتبدأ في الميد دايستول وبعد كده بتزيد. تمام. التراكاسبيد ستينوزس برضو نفس الكلام، تدي سيميلار ميرمر، بس
يعني رير جدا يعني إن أنا أسمعها. آخر حاجة عندي في الميرمرز continuous murmurs. دي حاجة رير في الأدلتس، تمام. أشهر سبب ليها هو البيتا اندوكتس ارتريوسس. continuous murmur يعني murmur مستمر خلال السيستول والدايستول. البيتا اندوكتس ارتريوسس هسمعها أحسن حاجة في الأبر ليفت ستيرنال بوردر، تمام. وبتراديت للليفت سكابيلا، تمام. بتبقى ماشينري بايب، تمام. والسيستوليك كومبوننت بيبقى أعلى من الدايستوليك. دي بتحصل ليه؟ احنا عارفين البيتا اندوكتس ارتريوزس ده علاقة ما بين الأورطة والبلمونري ارتري، فدايما في شنط للبلد بين الأورطة للبلمونري، فدايما النورمال موجود. حد حابب يعلق على حاجة أو يسأل على حاجة؟ وأنا عايز أقول برضو هنا إن برضو يعني الكلام بيفكرني بحالات. برضو كان في مرة عيانة طويلة كده، أو أنا عايز أفكر الناس بس اللي هي ما سجلش اسمها تسجل اسمها لو سمحت. كان في عيانة طويلة كده ورفيعة، كان عندها 48 سنة. جات لي بتقول لي إيه؟ إن أنا كنت أنا في عيادة العريش. قالت لي إن أنا عندي طرش نفس عنيفة جدا، مبقتش أقدر أطلع السلم. برضه لما بمشي حاسس إن ضربات قلبي سريعة جدا. فالمهم العيانة ديت أنا عيانة استكرت وقالت لي أنا لسه راجعة من القاهرة وكشف هناك وعاملة إيه ومفيش أي حاجة والكلام ده، وكشف عند فلان وده المفروض إن هو حد من الناس كويسة يعني. فأنا قلت خلاص يبقى غالبا دي هي كشف كارديولوجي، يبقى غالبا هتكون هايبر ثايرويد بقى، هي رفيعة وطويلة وتاكيكارديك وديسنك، فغالبا تبقى فاطمة هايبر ثايرويد يعني. بعمل اكزامينشن عادي. طبعا احنا دايما في الام ار سي بي معودين انك انت لازم تعمل، حتى لو انت بتمثل انك انت بتكزامن لازم تكزامن العيان وتسكالتيت زي ما هو المفروض تعمل. فطبعا في جزء من الاكزامينشن زي ما دكتور ابراهيم قال، انك تلف العين على جنبه الشمال وتسمع بالكون وتسمع بالدايفرام وتحطه قصه كده. المهم هو عادة واحد بيعملها كروتين، يعني اتعود انه يعملها كروتين. فقلبت العين على الشمال وبحط الكون، سمعت ده ستوليك ميرمر. ده ستوليك ميرمر ايه؟ عينة. وده ستوليك ميرمر كان واضح جدا. المهم فبعد العيان اسمع الاورطة، الاورطة كويس. طب ارجعها تاني اسمع ده ستوليك ميرمر واضح جدا. طبعا هو الاوسكالتيشن، رجعت بقى خدت الاكزامينشن واحدة واحدة كده، لقيت في وايت بالس بريشر، في كوريجان ساينس، في بقت الساينس بتاع الاورطة. فانا استغربت يعني العيان لسه عامله ايه في اليوم. قلت لها طب خلاص تعالي بكره اعمل لك ايه. جت تاني يوم عملت لها ايه، طبعا كان في سيفير اورتيك ريجيرش، في ال في دايليتد، وهي غالبا كانت حاجه يعني كونجنت او سبيج، وغالبا الايكو اللي كانت عاملاه بره ده غلط. والعينه بعد كده حولتها واتعملت بقى عمليه بنتال بقى كان في اورتيك دايليتيشن وقصه كده، وهي العينه طلعت مرفان كمان يعني ب- المهم ان هو قصه الايرلي دايستوليك، هو الدايستوليك ميرمرز عاده بتبقى صعبه في السماء. انما انت لو سمعت ده الصوت مرمى اعرف ان في مشكله كبيره. يا اما انت عندك اورتيك ريجيرش كبير، يا اما انت عندك ماترال ستينوز. فيعني وهو مش هيتسمع غير لما يكون عين مايل على جنبه الشمال وتسمعها، يبقى انت تحاول انك تسمع كويس. يعني انت لو سمعتها يبقى اعرف ان في مشكله. ده بالنسبه للايه، للاوسكالتيشن بتاع الحاجات اللي الميرمرز، لان هي كان يعني دي من الحاجات المهمه كمان من الميرمرز اللي انت المفروض يعني عيب انك انت ما تسمعهاش وما ترجرش طبعا. يعني ما اسمعش وما ترجرش ده يبقى ما حطش سماعه على العين. فما ينفعش ان في عين وما ترجرش وتقول ان وما تبقاش انت سمعت. لازم انت عيان كروتين اكزاميشن، يعني ما ينفعش الايكو طلع ما ترجرش وانت ما تقولش وانت ما تكونش كاتب في النوتس بتاعتك، لان هو ده اوضح ميرمر هتسمعه. والاوضح منه بقى البي اس دي، لانك انت لو سمعت البي اس دي مره هتعرف ان هو ده كان بي ميزد. هو بانسفورد ميرور ولور ذا بريكارد. وساعات انك انت تسمع
بين سيستوليك ميمورال بريكارديوم ده انت تكون ادق من الايكو. يعني انا برضو بالمناسبه إن كان في حاله، احنا عشان ما نضيعش وقت، طيب خلاص نكمل كلام، نكمل البرزنتيشن، وبعدين لو في وقت نبقى نكمل الكلام على الحالات. اتفضل يا كوباي. تمام. احنا قدامنا ماشي دقيقتين فعشان احنا. ما نضيعهمش عليك. اتفضل. طيب تمام ماشي، نحاول نسرع. احنا اتكلمنا عن ايه اللي هسمعه دلوقتي، هنتكلم عن ازاي هاكزامين العيان. تمام. مبدئيا هحاول على قد ما اقدر ان اقلل النويز اللي حواليا. تمام. السماعه بتاعتي لازم تبقى مريحه في ودني، وبتبقى انجلد فورورد شويه. تمام. السيكونس اللي احنا هنتكلم عليه ده هطبقه على كل سايت انا هعمل له اسكالتيشن، زي ما قلنا الميترال والتريكاسبيد البلمونري والاورتيك. تمام. هعمل ايه؟ اول حاجه هبدا بيها ان انا هحدد الفيرست والسكند هارت ساوندز ازاي. انا وانا بسمع، انا ايدي وانا حاطط السماعه على صدر العيان، انا ايدي على الكاروتيد. تمام. الصوت اللي جاي قبل البلس على طول بتاع الكاروتيد ده اس 1. تمام. اللي بعده هيبقى اس 2. تمام. هبدا اشوف الانتنسيتي بتاعتهم، لو في حاجه فيهم muffled او accentuated. هشوف الاس 2 سبليتنج مع الانسبيريشن. بعد كده هبدا اركز بقى على السيستول والدايستول. هبدأ أدور على يعني أركز في كل واحد فيهم. أدور على هل في added hard sounds S3 S4 هل فعلا سامعهم. هل في additional sounds زي clicks والinflection rub والsnap زي ما اتكلمنا عنهم. هل في murmur أنا سامعه. تمام. وهتكلم دلوقتي على إزاي أجزم المurmur بالظبط. تمام. هكرر الحاجات دي في كل السايتس. هسمع هستخدم الدايفرام في الايبكس وفي الاربع سايتس اللي انا قلت عليهم، يعني الايبكس والليفت لور ستينر برضه والاورتيك والبلمونري. وبعد كده هسمع بالبل على الايبكس واللي هو الليفت ستيرنر برضه. تمام. بعد